سلام البنات، نقول لكم صحة مولودكم، كل عام وانتم بخير. نهار تاع اليوم باذن الله راح نديروا فيه روتين يومي خاص بمولد النبوي الشريف. البنات، راني اخت مولات القناة، قلت لها انا اللي نفيلمي اليوم، ان شاء الله نكون خفيفة عليكم. كما راكم تشوفوا البنات، هنا رانا الصباح، بالك رانا جهة 8 هكا ولا 9، رانا نفطروا. وليدها كما شفتوا هنايا ما شاء الله راهو حركي وحد النشاط، هاكو شفتوا دخلنا من تحت الطابله، راهو بالحصان تاعو، l'essentiel يخبط منه ومن واش نحكي لكم، ما عندي ما نحكي لكم، راكم على بالكم، surtout اللي عندهم الاولاد كيفاش مجربين. رحت انا وحده اختي عند اختي ضياف، نجوزو معاها المولد النبوي الشريف هكا باه ما تحسش بالغربة ونكونوا معاها ونديروا اجواء عائلية. الله الله. البنات، هنا قبل ما نخرجوا برا حكمنا شوية تاع السميد الارطب اللي يكون رطب رطب خلاص، هذاك هو اللي رايحين نخدموا به الطمينه. هنا كما تشوفوا في المقله رانا نحمصوا فيه هكا باه كي نجيو من برا نلقاوه واجد. شوفوا لي داك اللون، الله الله. القلب هذا ليكم، راهو مهدي ليكم حبيباتي، احبكم في الله. وهنا اول حاجة رحنا للمول تاع بوبايه. البنات، نصيحة مني، روحوا له ما تندموش، الاسعار تاعو يهبلوا والقش مليح. هذه انا، سلام سلام. ايا ومن بعدها رحنا نشريو شوية مكسرات هكا باه نكملوا بها السهرة تاعنا ونقشقشوا شوية معاهم. وكأي امرأة جزائرية ما تحلاش الخرجة بلا حانوت تاع الماعن، شكون اللي توافقني الرأي؟ يا لو كان نشوفوا بعينينا يا اختي، والله غير الصراحة راحة غير غاليين شوية، والله شوية بصح غاليين بزاف. شرينا هكا حاجة اللي تحطوا فيها الكيسان، نسيت ما صورتها لكمش، خطرة خلاف ان شاء الله تصورها لكم اختي. وبعد ما خلصنا ايا رحنا تغدينا. هذا ال restaurant ناس سطيف sûr يعرفوه parce que راهو غني عن التعريف، راهو en face ال Parc Mall، مطعم باب الحاره، يعني ما شاء الله الماكلة تاعو راهي علامة صح صح. après البنات، déjà ال parc راهو قريب ليه كما هدرت لكم، رحنا نلعبوا شوية طفل في les jouets، ولكن مع الاسف ما حبش. وحنا فيها كنا déjà حكمنا شرينا تيكيات. l'essentiel هذه اللعبة اللي راكم تشوفوا فيها هنا، دخلت انا وياه لعبت معاه شوية، نحيت له شوية على بالو، فوتناها وفازت شابه وما عندي ما نحكي لكم. زدنا كملنا احنا الكبار لعبنا، ركبنا في هذيك السفينة، dommage ما صورتش اختي. هي البنات فوتنا journée يسخف على الكيف، الحمد لله. هنايا البنات بالعشيه خلاص، هكا عيينا خلاص، حبينا هكا نشربوا jus ولا كيما اختي حبت دوموندات القهوة، مسكينه درت لها الدوخه، قالت لي انا كل ما نشربش قهوة ما عنديش كيف راح نفوت la journée. ال restaurant هذه راهي قريبه لل Parc Mall، l'essentiel باب الحارة هذيك تجي ال côté اللي من تحتاني وهذه ال côté اللي من فوق. كما شفتوا بعينيكم المناظر واو ما شاء الله، تحلفي عليها تقولي راني في l'Espagne ولا في فرنسا. مخيتي على بلادي تهبل، ربي يحفظها ويبقي عليها السر. قالها سطيفي يعني يقولوا هكا. دوموندينا هذه اختي كما قلت لكم دوموندات قهوة، حنا jus. هنا خلاص c'est bon، عطشنا، العطش دار فينا التير، خلصنا كلش، بصح والله الحمد لله فاست très bien. والحاجة اللي عجبتني يعني صدقوني يا البنات، حسيت روحي مانيش في Alger خلاص، عجبتني خلاص les jardins، la piscine هذيك اللي ثاني اللي عندها الاولاد، داروا لهم l'espace وين يلعبوا الاولاد، سما كما شفتوا هنايا. ودركا حبيباتي عدنا والعود احمد، الكوزينة تعيط برا خلاص في الامان. كما شفتوا هنا حبيباتي، هنا هذا اسمه الفتات، كاين اللي يعيطوا له الفطير، تريد الطاجين، كل واحد كيفاش يعيط له. كان واجد déjà كنا حاطينه في الفريجيدير، خدمنا شوية la sauce برك هكا قيس قيس. اكو شفتوا la journée تاعنا كيفاش فاتت، غير الماكلة، على هذه درنا حاجة قليله. كنت تشوفوا فيها درك سيده رزقي، هذه اختي تموت على التمر المحشيه، ديرها لنا ديما في المناسبات، الاعياد، سواء الصغير ولا الكبير، المولد، l'essentiel اي مناسبة ديما تمر تاع البنينه هذيك. هذه الطاولة تاعنا حبيباتي، هذه الطمينه الله الله. مع الاسف ما حكيت لكمش كيفاش خدمناها، جاب لي ربي راكم فحلات وشاطرات، الله الله عليكم. هذيك التمر المحشيه جات علامة كشغل، وخدمناها كما نقولوا بالاشياء الموجودة عندنا، ما كانش هذاك التزواق اللي بزاف والدنيا. هنا المكسرات كما راكم تشوفوا، شرينا من كل حاجة قيس قيس، من كل حاجة ب10,000 10,000، وحنا درنا طابله الله الله. البنات، شوفوا لي هذيك اللي في la table اللي حاطين فيها الكيسان هذيك، imaginez البنات شريتها العام اللي فات ب30. المرة هذه لقيتها في سطيف ب60,000. صراحة في الماعن زايدين شوية، اما في القش والله يعجبوني les prix على الكيف، سواء في القفاطن، les pyjamas، وحده تشور هكا تجيبها، يعني ارواحي وما تخافيش لولاية سطيف. انا عجبتني صراحة. هذا الفتات اللي درنا كما قلت لكم حاجة قليله. اما المملحات هادو حبيباتي جبناهم sur commande، كيما ال cornet هذا اللي راكم تشوفون فيه علامة مدينا له بكل 10/10. اما هذا مع الاسف قلنا لها سمحي لنا اختي راهو هابط هابط، ما عجبناش خلاص. شهيتكم في الجنة البنات، وما تنساونيش ب j'aime و abonner، قصدي ما تنساوش اختي parce que انا تاني عندي القناة ديما هكا على هذه نغلط. دعموها البنات وما تنساوش j'aime و partage. باي باي.